تذكر أن البحر لا يفشي سره، ومع ذلك يدهش كل من نظر إليه. سر جماله في عمقه، وسر قوتك في هدوئك. لا تشرح كثيرا ولا تبرر لأحد. أحيانا حماية نفسك ليست في الابتعاد عن الناس، بل في أن تتقن فن الغموض الجميل. لا تنكشف، لا تتحدث كثيرا عن خططك. دع نجاحك يتحدث عنك، فكل ما يقال يمكن أن يساء فهمه، لكن ما ينجز لا ينكر. اجعل نفسك كالبحر، هادئا في الظاهر، عميقا في الداخل. لا يدرك سره إلا من يعرف قيمته.